السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما في افضل حال. عايزة احكي لكم النهاردة على قصة شاب واقف قدام باب مكتب، ايده عمالة تتهز وبيفكر اذا كان يخبط ولا يمشي. ماسك ورقة في ايده هي عبارة عن السي في بتاعه، طبعا مش بيرفكت وهو حاسس ان هو مش واثق في نفسه. بس فجأة خد نفس وخبط، دخل واتكلم، ارتبك شوية بس في الآخر اتقبل. الوظيفة دي كانت عبارة عن أول خطوة في سلسلة من النجاحات اللي هو ما كانش ممكن يتخيل إن هو هيعدي بيها. بس الأهم هنا إن اللحظة بتاعته دي ما كانش فيها ثقة، كان فيها فعل، والفعل ده هو اللي بنى الثقة بعد كده مش العكس. ناس كتير بتفتكر إن هي لازم تكون واثقة من نفسها علشان تبدأ، بس الحقيقة إن الثقة دي بتتبني أو بتتولد أول ما تبدأ، وده اللي هنتعلمه مع بعض النهاردة. الفيديو ده مش مجرد كلام، ده مراية. المراية دي هتخليك تشوف نفسك من زاوية جديدة. احفظه عندك وارجع له في أي وقت تحس فيه إنك متردد أو مشتت. واعمل لايك للفيديو ده لأنه ممكن يكون خطوة التحول اللي انت مستنيها في حياتك. وفي آخر الفيديو هسألك سؤال لو جاوبت عليه بصدق ممكن فعلا يغير طريقة حياتك. هنتعلم النهاردة مع بعض تكنيك جديد اسمه تكنيك النجم اللامع، هيساعدك إنك تتحرك حتى لو خايف، وحتى لو انت مرتاح ومش شايف اي مشكلة اصلا. وهتفهم ازاي ان فعل صغير جدا وبسيط جدا انت ممكن تكون مش واخد بالك منه وممكن يغير حياتك ويكسرك من جوه علشان يبني شخصية جديدة. كتير من الناس فاكرة ان الثقة هي البداية، يعني لازم نكون واثقين في الحاجة قبل ما نبدأ فيها، وانا كنت من الناس دي. بس الحقيقة وارض الواقع بتقول لنا ان الفعل هو البداية مش الثقة. من أهم أقوال الكاتبة سوزان جيفرس اللي هي كتبت كتاب Feel the Fear and Do It Anyway، بتقول إن الثقة مش حاجة إحنا بنستناها، الثقة حاجة بتتولد وبتيجي بعد ما إحنا بنتحرك. وفي كمان أزمة بتحصل عندنا كلنا، إن إحنا بنكون قاعدين دايما في دايرة الراحة وخايفين دايما إن إحنا نطلع منها. لكن زي ما قال الكاتب روبن شارما إن الراحة بتقتل الطموح، والمألوف دايما بيمنع التطوير أو التغيير. ودلوقتي هقولك على 5 خطوات هتساعدك فعلا على رحلة التغيير. وعلى قد بساطة ال5 خطوات دول إلا إن كتير من الناس للأسف بتأجل وتسوف فيها وبتكسل إن هي تعملها، مع إن تأثيرها كبير جدا وهتشوف ده بنفسك. الخطوة رقم 1، تخيل شخص أنت معجب بيه موجود في مكانك دلوقتي. نفترض إنك بتشتغل في خدمة العملاء وفي شخص يعتبر ملهم بالنسبة لك، نفترض إن هو ستيف جوبز مثلا، ماسك الشغل اللي أنت فيه دلوقتي. تفتكر إزاي كان هيتعامل مع العميل الصعب اللي بيواجهك دلوقتي؟ وإيه الفكرة اللي كان ممكن يطلع بيها علشان يقدر يطور من النظام الموجود حاليا؟ أكيد كان هيكون أكثر ذكاء وهدوءا في ردات الفعل. دون الإجابات على الأسئلة دي عندك لأنها هتكون زي خريطة الطريق ليك. إيه أول خطوة ممكن تعملها؟ الخطوة رقم 2 اسمها اسأل نفسك إيه أول حاجة مختلفة ممكن يعملها. نفترض دلوقتي إن أنت مدير لفريق كبير والفريق بقاله فترة مش متحمس. الشخص اللي أنت بتحبه وبتحترمه إيه أول حاجة كان ممكن يبدأ بيها؟ ممكن يبدأ بكلمة شكر للجميع على مجهودهم الفترة اللي فاتت، أو يعمل اجتماع صريح كده يشوف فيه وجهات النظر. ممكن يسمعهم أكتر في الاجتماع ده، أو يعمل جلسة عصف ذهني، أو ممكن يعمل حاجة بره الصندوق خالص، إن هم يخرجوا خروجة بره الشغل خالص تجدد النشاط والإبداع ما بينهم. الخطوة رقم 3 اسمها خد خطوة خلال 24 ساعة. كتير جدا مننا للأسف بيكون مأجل حاجات صغيرة مش هتاخد منه إلا دقايق فعليا، لكن الحاجة اللي احنا مأجلينها دي بتفضل تزن على دماغنا وبتفضل تفسد علينا اليوم بتاعنا وتفضل دايما شغلة جزء من تفكيرنا. في الخطوة دي هنبدأ ان احنا نعمل الخطوة البسيطة دي اللي هي زنقة تفكيرنا، حتى لو كانت الخطوة دي عبارة عن رسالة هرد بيها أو اتصال ضروري أو مشوار ان انا لازم اعمله. هتاخد القرار ان انت تنفذ الحاجات دي فورا علشان ما تاخدش حيز من تفكيرك وتفضي دماغك منها. يعني لو حصلت بينك وبين حد من زمايلك في الشغل مشكلة وكان المشكلة دي واقفة على اعتذار منك، فانت ممكن تاخد القرار بالاعتذار ده وتسبق بيه، وده هيوفر من عليك ساعات وساعات في المستقبل ان انت تشتغل في مكان مش مناسب او في بيئة غير مريحة بالنسبة لك. الخطوة رقم 4 اسمها شارك اللي حواليك بالحركة اللي انت أخدتها. مثلا هتقول للناس اللي معاك في الشغل أو في البيت أنا كنت مستني أعمل الموضوع ده من زمان لكن دلوقتي إحنا لازم نعمله سوا. ده هيحمس الناس اللي حواليك وهيحسسهم إن إحنا كلنا في مركب واحدة، كلنا فريق واحد، كلنا بنشتغل كأننا شخص واحد. الخطوة رقم 5 تمرين هتكرره كل أسبوع. هتخصص وقت لنفسك كل أسبوع، نفترض يوم السبت الساعة 12 هتاخد دقيقتين وتغمض عينيك وتسرح بخيالك وتشوف شخصيتك المستقبلية اللي انت عايز تكون عليها هيبقى تصرفاتها عاملة ازاي. تخيل نفسك بتتحول في المستقبل لشخص عظيم، والشخص العظيم ده له مواصفات وله تصرفات وله مهارات. والشخص ده ايه اللي كان هيعمله لو كان مكانك دلوقتي علشان يوصل للشخصية المستقبلية والحلم اللي انت بتحلم بيه. مهم جدا انك تكتب اجابات الاسئله دي عندك وتدونها وتبص عليها كل شويه علشان تحفظ شخصيتك المستقبليه هيكون تصرفاتها ومواصفاتها عامله ازاي. ولازم تبدا من النهارده انك تنفذ اول خطوه واول حاجه جت على دماغك. ودلوقتي هقولك على الاختبار او السؤال اللي لازم تجاوب عليه بمنتهى الصراحه. لو بكره صحيت من النوم ولقيت اكتر شخص انت بتحترمه وبتقدره موجود في مكانك،
في الشغل، في البيت، في العلاقات؟ أكيد طبعا هيغير شوية حاجات. إيه أول حاجة هتحس بالغيرة إنها اتعملت؟ والسؤال التاني، ليه مستني ما تبقاش انت الشخص ده؟ إجابات الأسئلة دي هتحدد لك انت المفروض تمشي في أنهي سكة من دلوقتي، وهتساعدك كمان تبني شخصية أقوى في المستقبل. وما تنساش ان في كل لحظة انت بتأجلها في نسخة أقوى منك بتستنى انك تاخد الخطوة وتتحرك. ابدأ حتى لو خايف، وهتشوف قد ايه ان الثقة بتيجي بعد ما بتتحرك مش قبلها. وفي النهاية بتمنى يكون الفيديو بتاع النهاردة ده عجبكم وفادكم. ما تنسوش تكتبوا لي في الكومنتات ايه أكتر حاجة استفدتوها، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. شكرا ليكم، سلام عليكم.